لحقنا وين هذا الاسبوع هذايا في les 48 heures اللي فاتوا وين رسمنا، كاين وين رسمنا بطريقة رسمية ممولين. الممول الاول كان هو groupe كوندور اللي نشكروه، اللي اسمه وقف وقفه مشكور عليها بتمويل الفريق و بتمويل الفريق هذايا. وكان ثاني شركة موبيليس اللي شغل اللي واستقبلنا من عند le PDG نتاع موبيليس ورحب بينا وحقيقة حب يعاون الشبيبة وفتح لنا الأبواب. وإن شاء الله في الأيام القادمة ديالنا راح نرسموا بطريقة رسمية مع موبيليس. وكان ثاني عودة على كل حال ما نسميهاش بلي عودة، mais نقدر نقول عودة سيفيتال على راسها يسعد ربراب، اللي ما نقدروش ننكروا الجميل تاعو، اللي كان حياته كاع هو يمد لشبيبة القبائل. والاستقبال تاعنا معاه، قال لك حنا je suis là، je suis pour la JSK، شبيبة القبائل تمشي في الدم وراني هنا ونعاونكم وما كاين مشكل. donc باش يكونوا الانصار على علم ان كاين ثلاث ممولين: كاين groupe كوندور اللي راح نرسموا هذا الاسبوع بصفة رسميه، راهو ممول شبيبة القبائل، موبيليس وسيفيتال. وان شاء الله نزيد نطمئن المناصرين ان كاين deux ou trois sponsors واحد اخرين راهم رايحين يلتحقوا بالفريق في هذه الايام المقبلة ان شاء الله. donc انا je vois que la situation et surtout financière تاع الفريق تبدا ان شاء الله شغل تتنفس ان شاء الله. ان شاء الله في مقابله في مرحلة العودة واول لقاء مع اولمبي المديه، راح فريق شبيبة القبائل يدخل ب un équipementier جديد، الا هو شركة جوما، اللي رايحين نرسموا معاها رسميا في الاسبوع هذا ان شاء الله.